هسه شنو طرشان ذولا؟ شكو احترقنا؟ شكو؟ السلام عليكم. عليكم السلام. احنا مال حملة تلقيح شلل الاطفال، فبس اريد اتاكد انتم ملقحين لو لا. احنا ما عندنا اطفال، ما عندنا. عجب. شنو السؤال السخيف هذا؟ شنو عجب؟ جاي على معرض وما لقيت سيارات، بيت ما بيه اطفال. اكو عائلة عندها اطفال، اكو عائلة ما عندها. اي صحيح، بس يعني اريد اعرف المشكلة بيك لو بالمرة. هذا منين هذا السخيف اللي جايب لي من الصبح؟ ماكو مشكلة، ماكو، احنا مو مخلفين، ماكو مشكلة. ادري هسه انت اذا ضايج شكو طلعت لي؟ خلي يطلع لي واحد غيرك. بس انا بالبيت قاعد وحدي. ومرتك تشتغل وانت نايم للظهاري. لا حول ولا قوة الا بالله. لك ابني اكو ناس شغلها يخلص الفجر تنام للعصر. يعني انت شنو تشتغل بملهى حضرتك؟ لك شنو هالحكي هذا؟ لك يا ملهى ابني يا ملهى. لعد شنو شغل بالليل؟ بس الملاهي. لك هسه انت شنو الامن الوطني مال المنطقة؟ لك شنو انت؟ هسه انت تصيح هاي بدال ما تضيفني، بدال ما تقول لي تفضل. روح بابا روح. عمي قلاص شاي. ما عندنا شاي، ما عندنا. غير قرميده بطل ماي. بابا ما عندنا ماي، ما عندنا. صدق كذب. انت وين رايح؟ وين تريد تنام؟ الساعة ب 12 الظهر عمي، هسه حتى المطاية طلعت للشغل. رحم الله والديك، هذا السخيف شو يحكي؟ زين بس كنك لي ها، كنك لي ها التليفون. شو كنك لك؟ على الواي فاي مالتكم ايش بيك؟ هذا منين جايبي هذا؟ هذا فقره لوحده هذا. شو اسمها شبكتكم؟ شو اسمها؟ حبيبي ما اعرف ال password، ما اعرف ال password. ليش ما تعرف ال password؟ لعد من يعرفه؟ لا حول ولا قوة الا بالله، مرتي تعرف انا ما اعرف. اي خابرها قول لها ايش قد ال password؟ تليفوني جوا ما ابي حيل اجيبه. عم اعطيني رقمها انا خابرها، اعطيني رقمها. كان ال password ما انطيتك اياه، انطيك رقم مرتي. هسه بس ارد كانك حتى خابر الولد. ماكو، احنا اصلا ما مجدد اشتراك، روح. انا اقول لك كانك واني 20% شحن، بس خل اشحن، خل اشحن. وين تشحن؟ وين تشحن؟ انت منين جاي؟ انت غير هسه شنو ماكو شاحنة ايفون؟ ماكو شاحنة، ما عندنا ايفون. دروح بابا دروح دروح، انت منين جاي؟ غير زين بس طلع لي صونده خل اغسل السيارة. يا سيارة؟ سيارتي هنا حمت والله. لا كان كفيل بيك انا، خا ما كفيل بيك. هنا بالطرمه مالتك ايش بيك؟ دخلت سيارة الطرمه؟ اي لك الطرمه العمارة راسين من الصبح، الله يخليك انت ما تقول منين انت؟ استغفر الله. دروح الله يخليك، دروح الله يخليك. دقوا. الو وين صرت سرمد؟ الخاطر الله انا بنفس الفرع مالتكم، هاي العمارة اول ما تطب على اليمنى واول شقه على اليمنى، تعال دق الباب انا جوا بس داشحن تليفوني. يلا تعال، يلا يلا من رخصتك. وين شاحن الايفون؟ دبقه هنا، دبقه خل اخلص منك، دبقه على ابو هاي السالفة الجايفه، راح انام غير مكان.